السلام عليكم خاوتي، كي راكم؟ live من restaurant جوليانا. العشاء خاوتي، العشاء كيما العادة كيما كل يوم. خاوتنا رانا en plein فاتحين معاكم، ما شاء الله كاين كل خير. عندنا هنايا نطيبوا لكم كلش à la minute. عندنا هنايا ال croquettes، كاين عندنا البوراك، كاين عندنا ال crispy، عندنا منا ال poulet، poulet بالبصله والفلفله كما راكم تشوفوا على البلاكه، حاجة ما شاء الله. سمت جوليانا، كلشي تبع على عندكم خاوتي. عندنا une variété ثاني ما شاء الله، عندنا اللوبيا légumes، عندنا les farcis، الفلفله، طوماط، باذنجان، les cornets، الفاخيطاس. كاين عندنا هنايا بطاطا كوشة، كاين عندنا ال roulé، كاين عندنا البوراك، التوست، عندنا كراتا بطاطا، كراتا روز بالكبده خويا. Bien sûr خويا. الله يبارك ما شاء الله. عندنا كراتا باذنجان، عندنا ثاني الروز مردوم بسماتي ما شاء الله، الله يبارك. وعندنا كامل المردوم خاوتي، عندنا اللحم الغنمي والبقري والدجاج، والسلعه ماشية ما شاء الله كما راكم تشوفوا، راهي 8:30، اقبال الله يبارك. الدجاج راه عندنا ثاني دجاج مردوم شباب بزاف بزاف. مرحبا بكامل خاوتنا في restaurant جوليانا في المصالحة في شلف في الزيرو ديال. مرحبا بخوتنا احبابنا وصحابنا في restaurant جوليانا في المصالحة في شلف، وكلش à la minute الله يبارك كما راكم تشوفوا. دائما مع جديد، دائما في جوليانا نجيبوا لكم صوالح شابين، صوالح جدد، تاكلوا ماكله جديده، كلش طيب على عينيكم. كما البوراك هنايا كلش نطيبوا à la minute، ما كاش بوراك طايب كي تجوا تلقاوه طايب، لا لا خاوتي، كلش يطيب قدامكم. تكوموندي هنايا ونطيبوا لك خويا، مرحبا بك. عندنا ال crispy، عندنا ال croquettes، البوراك، وعندنا انا في البلاكه ديال لكم poulet بالبصله بالفلفله كما راكم تشوفوا، فان حاجة شابه وجديده. مرحبا بكم، رانا في شلف في المصالحة حدا l'autoroute الشرق غرب، داخل في ال centre commercial عزوز ماركات. عندنا شطيحه اللحم، مرقاز en sauce، المثوم، الله يبارك. مرحبا بكم في شلف في المصالحه، مرحبا بكامل خوتنا، مرحبا بكم. جبتك القدرة راك في الطريق، رانا حدا l'autoroute خويا العزيز، رانا بجانب الطريق السيار الشرق غرب، رانا حدا l'autoroute الشرق غرب، مدخل شلف واسط خاوتي، مرحبا. زيد طلع عنا ال live خويا، طلع عنا ال live، بارطاجونا ال live خاوتي، بارطاجونا ال live. رانا live معاكم في فيسبوك، دوك شوية نروحوا للتيك توك خاوتي، بارطاجونا نوريكم à peu près كاين. رواحوا عندنا، انا مازلنا حالين حتى 12 تاع الليل، حتى ل 12 تاع الليل ان شاء الله تلقاو الماكله. كاين الشوا، كاين les pizzas، كاين منا les salades variées. تبع les commandes تاع الناس ثاني ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك. تبع روح ذوق خويا واحكي لنا على البنه، البنه الله يبارك خاوتنا، ال crispy كلش الماكلة شابه خاوتنا. جوليانا راكم عارفين البنه. لا شا عندك صاحبي؟ ايه شا فيها؟ ما شاء الله، هذو كلش طيبين à la minute ما شاء الله ما شاء الله. منا تبغوا ديروا la variété تاع les salades، عندنا une variété كبيرة تاع les salades فيها كلش ما شاء الله. عندنا ثاني هنايا les pizzas، les sandwichs، les tacos، les fajitas، les burgers، les cheeseburgers، côté تاع les snacks و côté منا تاع les salades خاوتي. شحال سومه الخروف والبقري؟ عندنا الخروف 500,000 والبقري 450. مرحبا بكم. رانا في restaurant جوليانا في المصالحة في ولاية شلف. مرحبا بخاوتنا وخواتاتنا و les familles تاوعنا و bien sûr les jeunes كامل. عندنا قاعدة، عندنا parking، عندنا كل خير ما شاء الله. profitez روحوا تعشاو خاوتي. مرحبا بكم كامل في restaurant جوليانا، رانا في عزوز ماركت hypermarché. profitez خاوتي وروحوا، مرحبا. اللهم بارك ما شاء الله خويا، كلش à la minute ثاني، كلش نعاودها لكم، كلش à la minute يطيب قدام عينيكم، من البوراك ال crispy، كاين كل خير ما شاء الله، الله يبارك. ها والله مع الشيف تاعنا بالبلاكه خالد. خالد خويا قايم بها، الله يبارك. مرحبا مرحبا في جوليانا خاوتي، رانا في شلف في المصالحة خاوتنا، اللهم بارك. هايدي جوليانا طوف في شلف، قال لك بلاصتي المفضلة خويا، الله يبارك فيك. مرحبا بكم معنا. مرحبا بكم خاوتي، مرحبا مرحبا بكامل العائلات بكاع les familles في جوليانا في شلف خويا. كلش على عيني، كلش à la minute، رانا دايرين لها الرود ذو الايامات خاوتي. Journée de semaine، ما شاء الله، اقبال كبير. غدوه ال week-end، غير ما تراطوش خاوتي. غدوه صحاب البحر، صحاب l'autoroute وكاع، فطور وحشه، غدوه مقلوبة نايضه. اي صح، على مشي. نضحكوا شوية مع المشتريه، والله غير انا نضحكوا مع المشتريه يا اختي، انا نضحكوا معاهم في les réseaux، في الواقع، في كاع صوالح يا اختي. شكون اللي ما ضحكش معاك؟ هذا الزيدان. رانا نضحكوا مع كاع الناس ورانا نستقبلوا كاع الناس بالقلب الصافي يا اختي. كيف يجوا عندنا ما نضحكوش معاهم؟ ça fait plaisir يجوا عندنا احنا الناس ما نهضروا معاهم، نضحكوا معاهم، نجمعوا معاهم. اختي، احنا على رانا حالين، ماناش حالين باش ما نضحكوش مع الناس. بالعكس، هذه البلاصة في ال centre ولا في جوليانا، من مولاها وهبط، من مولاها وهبط. مولاها انسان زين، انسان اجتماعي، انسان يجمع مع كاع الناس، انسان populaire. même الخدامة اللي هنايا كامل انتيك وكامل لاباس، الحمد لله. الله كامل خاوتنا. يعني احنا plaisir تاعنا كي راكم تجوا عندنا، على حالين كي ما نضحكوش مع الناس. ربي يحفظك، يحفظكم، bon courage. الله يحفظك الاخت، بارك الله فيك، شكرا جزيلا، بوريكتي. L'équipage الزينة تاع جوليانا كامل رانا هنا. تحياتنا لكامل العمال تاعنا، كامل صحابنا وخاوتنا، c'est-à-dire groupe واحد ما شاء الله. ها ال crispy، ها ال crispy à la minute، الله تزوج تاع la clientèle تاعنا. اه مسيو، واش عندك صاحبي؟ اه كما العاده. كما العاده، حجي والعودة بقوة صاحبي، حجي والعودة بقوة صاحبي. الدجاج عندكم الله يبارك، ما نشريه من حتى جهة اخرى. الله يحفظكم، بارك الله فيك الاخت، بارك الله فيك، الله يحفظك. الدجاج واعر بزاف. ايه، شهادة bien sûr نعتز بها. ça fait plaisir، والله غير ça fait plaisir. الدجاج بزاف شباب، même اللحم ما عندك ما تقولي عليه. تبع اللحم les morceaux شحال شابين، الله يبارك. وهذه commande راه مطيبها، كومونداها واحد، رانا نطيبوا له فيها. يعني تجي خويا تشوف هنايا ال poulet وكاع، قال طيب لي plat، نص plat يطيب على عينك خويا. ما تاكلوش قديم ولا تاكلوا جديد صاحبي، تاكلوا جديد. لا لا، استقبال ما شاء الله، surtout المطماطي يتهلا مليح مع فاروق، ça fait plaisir. الله يحفظك يا اختي، بارك الله فيك. مرحبا بكم كامل يا اختي، مرحبا بكامل خاوتنا. حنا ال plaisir تاعنا كي نتهلاو في ال client يروح منا، هذاك هو الصح. عندنا ال client يروح منا هاني، هذاك هو ال plaisir تاعنا. هذاك هو ال plaisir تاعنا. عندنا ال roulé ثاني، عندنا باذنجان farci، عندنا les mini burgers، وعندنا les toasts. حمزه، الروز déjà ال bague الاولى راحت. دجاجه فريت، روز، oui. هنايا جيب la famille تاعك وروح. وحده قالت لك عندكم دجاج ناكلو غير عندكم برك، الله يبارك. اه bien sûr، المردومه. خويا، دجاج قتال، دجاج الله يبارك. ها ال plat، ها ال plat تاع 180. هاي لا لا. هاي لا لا. المطماطي، واحد راه مسلم عليك. قال لك مرحبا بك بسلامه، راك معرض، لا بغا ما تجيش. ايه، جيب لنا وحده، جيب كيما تبغي تصوصي خويا، تصوصي la sauce تاع ال poulet ولا la sauce تاع الغنمي ولا la sauce تاع البقري. صحيت سي حمزه، صحيت خويا. مرحبا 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 خوتنا، مرحبا في جوليانا، في المصالحه، في شلف. ازعل ازعل. La Coupe du monde خلاص تصاي. مرحبا بكم. ورينا côté les fast-food، bien sûr، avec plaisir. Côté les fast-food، les côtés fast-food يخرج، تروح كاع الماكلة بالخف. راح نوري لكم à peu près الساندويتش كي تخرج، les pizzas وكاع راني نوري لكم. مرحبا بخوتنا، سلامو، مرحبا بخوتنا. اللحم ثاني الله يبارك طيب زبادي خاوتي. ننصحكم باللحم هنايا. اللحم قتال، اللحم قتال خوتي، اللحم قتال، الدجاج قتال. ما رانيش في شلف كون جيت يا اختي، كي تجي شلف مرحبا بك. مرحبا مرحبا مرحبا، كل مروح وانت الله فيكم خالتي، الله فيكم كاع ونحبكم كاع ونحبكم. شوف هاي الدجاج، هذه هاي الدجاج. هذا دجاج مردوم، oui دجاج مردوم. مرحبا خوتنا، رانا في جوليانا في شلف في المصالحة. دوك نتلاقاو في الفيسبوك. مرحبا بكم كامل. restaurant جوليانا كما العادة ما شاء الله. مرحبا خوتي.